إهداء للعروسة ماجدة من إخوانها ماجد ومتعب المطلق بمناسبة زفافها، فألف ألف مبروك. إهداء للعروسة ماجدة كل المشاعر ما أذكر غير روسه ومتعب المطلق، والقول ما يقدر على الكم والكيف. ألف مبروك ونبوس. زفوا على عبد الله أجمل عروسة، ذي ماجدة من مثلها بالتواصيف، دواسر وشمر تبين شموسه، من قبلها الفرحة قلوب مواليف. زفوا على عبد الله أجمل عروسه، ذي ماجدة من مثلها بالتواصيف، دواسر وشمر تبين شموسه، من قبلها الفرحة قلوب مواليف. واليوم فرحه ضافية اللبوسه، سعد يسر القلب ما هو سواليف، سعد يسر القلب ما هو سواليف. من دار ابو ماجد سرت ما تقوسه، الى شماسيتها للطيب تشريف، والماجده ابيات صدق محسوسة، هديه من عزوتك دون تكليف. يشاركون بفرحة العيطه موسى، النادرة في حسنها ما بعد شيف، النادرة في حسنها ما بعد شيف. العرساننا نهدي تحايا مغروسه، ودعوات حق ما بهيات تزييف، حياتكم يجعل دوم محروسه، ربيع طول الوقت ما يمر صيف، حياتكم يجعل دوم محروسه، ربيع طول الوقت ما يمر صيف، ربيع طول الوقت ما يمر صيف. زفوا على عبد الله أجمل عروسه، ذي ماجدة من مثلها بالتواصيف، دواسر وشمر تبين شموسه، من قبلها الفرحة قلوب مواليف. واليوم فرحه ضافية اللبوسه، سعد يسر القلب ما هو سواليف، سعد يسر القلب ما هو سواليف. من دار ابو ماجد سرت ما تقوسه، الى شماسيتها للطيب تشريف، والماجده ابيات صدق محسوسة، هديه من عزوتك دون تكليف. يشاركون بفرحة العيطه موسى، النادرة في حسنها ما بعد شيف، النادرة في حسنها ما بعد شيف. العرساننا نهدي تحايا مغروسه، ودعوات حق ما بهيات تزييف، حياتكم يجعل دوم محروسه، ربيع طول الوقت ما يمر صيف، حياتكم يجعل دوم محروسه، ربيع طول الوقت ما يمر صيف، ربيع طول الوقت.